السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا في الصورة هذه هي النهاية الرائعة ديال هذا الحمام اللي غتشاهدوا معايا العمل ديالو من الاول حتى الاخير والتفاصيل العمل كيفاش دازت. كما كتشاهدوا من بعد ما ركب ال plombier toilette castrée كما كتشاهدوا الاخوان، وركب ديال الدوش حتى هي castrée. بالنسبة لهذا الحمام هذا غيتخدم زليج على زليج. كاين الناس اللي ما باغاش الصداع، ما باغاش ال grattage. بالنسبة حنا اشنو كنجيو كنديرو؟ كنقلبو الزليج واش صحيح ولا ماشي صحيح، واش ممكن يركب عليه الزليج بورسولان 1.20 متر على 60، واش ممكن يركب ولا ما يركبش. حتى كنشوفو واش صحيح عاش كنركبو فوقو الزليج كما كتشاهدوا معايا ديال 1.20 متر على 60. كما كتشاهدوا هنا راه بدينا العمل ديالنا. هذا هو الزليج اللي غيدوز في هذا الحمام هذا. وال colle ضروري خاصها تكون fixation الا بغيتي تخدم زليج على الزليج. كما كتشاهدوا هنا غيكونوا واحد جوج les niches. بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا العمل كيفاش داز في هذا الحمام والنهاية كيفاش جات. هنايا ضروري خاصنا نديرو المشطه في الحيط ومشطه في الجليجه الا بغيتي الخدمة تجي صحيحه. كما كتشاهدوا الطواليت راه حنا سدينا عليها كما كتشاهدوا. تحياتي لكم الاخوان. المعلم نبيل كيحيد ال clips كما كتشاهدوا الاخوان. تسناو النهاية ديال هذا الحمام في اخر الفيديو باش تشوفوا كيفاش جا داكشي. كما كتشاهدوا هنايا هاد les niches هادو غيتقسموا على جوج. بالنسبة هاد الباكيط هذا carré في ال noir كما كتشاهدوا الاخوان، حتى هو كيعطي واحد الجمالية زوينة. غتكون جليجه noir في les niches وال baguette في الجناب، كيعطي واحد الديكور زوين. كما كتشاهدوا les niches دقه على دقه كيتطوروا وكيزيدوا كيبانوا كما كتشاهدوا. هنا علاش دار دوك ال baguettes بال noir و les niches بال noir، حيتاش غيتخدم ال douche بال noir ال sanitaire ديالو. كما كتشاهدوا معايا les niches مني دازو بال noir وال baguette تا هو بال noir، صراحة كيجي واحد الديكور زوين. بلا ما نهضر انا راكم كتشوفوا الاخوان، صراحة جا رائع. بالنسبة هنا كنحطوا هاد la فيديوهات باش الناس يستافدوا، ما ربنا تعجبو شي حاجة يقدر يدير بحالها. ومرحبا بالجميع، ديروا واحد المتابعة، ديروا تعليق كيفاش جاتكم الخدمة. وتسناو النهاية ديال الحمام. كما كتشاهدوا هنايا درنا هاد ال joint هذا ديال ال LED غيشعل فيه الضوء. كما كتشاهدوا هاد ال LED هو هذا غيمشي بهاد الطريقة هادي، غيقرب حتى لعند الحمام هنا وغيحبس باش ما يدخلش ليه الماء. كما كتشاهدوا ال LED غيدور بالحمام كامل. صراحة حتى هي فكرة جديدة وكتجي رائعة صراحة. كيبان لك الضو شاعل تحت الطواليط وشاعل في الجناب ديال الحمام كامل الا الدوش. كما كتشاهدوا هذا هو ال LED حتى هو غيدوز بال noir. كما كتشاهدوا هذا الحمام هذا كلشي غادي بال noir، حتى ال sanitaire غيدوز بال noir. صراحة كيهرس ال noir شي حاجة بيضاء، ملي كدير ال noir كيهرس الابيض وكيجي واحد الديكور رائع. ال caniveau تا هو في ال noir كما كتشاهدوا اخوان. les niches ديالنا راه تفيناو كما كتشاهدوا، الخدمة كتهضر على راسها الاخوان. وتسناو النهاية ديالو ان شاء الله في اخر الفيديو. ومرحبا بالجميع، مرحبا بالمتابعين الجداد، مرحبا بالمتابعين الرسميين اللي عندي في القناة، مرحبا بهم. كما كتشاهدوا هنايا قطعنا بلاصة 4 bandes كما كتشاهدوا، كنبلاصيو فيها دابا كنركبوا فيها كما كتشاهدوا الاخوان. ضروري من la bande و 4 bandes هي اللي كتعطي la bande 100%، كتمشي نيشان الماء لل caniveau. كما كتشاهدوا الجليجه في ال caniveau كتجي حتى هي واحد الصورة واعرة في الدوش. كما كتشاهدوا هنا راه خدمناها بالزواقه ديالها، كما كتشاهدوا ال ramage ديالها مشى معاها. هنا الاخوان راه دوزنا ال mastic كما كتشاهدوا الاخوان الحمام. La finition راه كتهضر على راسها الاخوان، تسناو اللمسة الاخيرة هي اللي غتكون رائعة. مني غيركب لي ال sanitaire ديالو، غيركب لي الزجاج ديالو. داكشي راه ناضي الاخوان. ما تنساوناش بواحد المتابعة وديروا واحد التعليق كيفاش جاتكم الخدمة، ومرحبا بالجميع. الليت راه غيركب بهذيك الطريقة. وهنا باش نعرفوا la pente واش 100% كما كتشاهدوا البيات كلهم مشاو لبلاصه الدوش. وهذه هي النهاية الاخوان كما كتشاهدوا. صراحة الليت في ال plafond في الكابس، الليت لتحت في الحمام كما كتشاهدوا، ال sanitaire في ال noir. صراحة حمام جا واعر تبارك الله. ديروا واحد المتابعة يوصلكم الجديد. الطواليت حتى هي في ال noir. وهذه هي النهاية ديال هذا الحمام. خليوا الرأي ديالكم كيفاش جا، ومرحبا بالجميع، وشكرا على المتابعة للنهاية، ونشوفكم فيديو آخر إن شاء الله.